хочу лишь с тобой секунды до вечности и назад. Ведь хочу лишь с тобой в дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь залетая самой заветная, ты единственная моя заветная, без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся, я склоняюсь пред тобой, будто молятся, я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне судьбы другой. عمر بيعلن لحاشية القصر وفاة السلطان. دينيس بتعين حالها الوصية على العرش بسبب صغر سن الوريث الشرعي. دينيس بتضغط على عمر وبتجبره يكون خاضع لإرادتها، والمقابل إنه ما تعزله من منصبه الحالي. اسكندر بيقدر يهرب من الضيعة بمساعدة ليبوشا، وبيقرر يروح يدور على آنا. ليديا بتلاقي مفتاح الخزنة بغرفة آنا مع شوية مصاري. أنا عم دور عليكي. عفواً سامحيني، أنا ما كان بدي خوفك. شو عم بيصير هنيك؟ مو هذا المحتال؟ الحاف سامحيني. وقف عندك. انت منيحة؟ منيحة. ايه منيح. يلا احكي بسرعة، ليش طلبت تشوفني؟ ليك بدي أعرف إذا عرفتوا شي جديد بخصوص القضية تبعي. لا، لهلا ما في شي جديد، لساتنا عم نحقق. لإمتى بدكم تخلوني بالسجن بدون سبب؟ بدون سبب؟ مين قال هالحكي؟ أنا بعرف منيح ميخائيل إيفانوفيتش إنه هاي القصة ملفقة بس من شان انحبس. بتعرف منيح إني شخص ناجح ومعي مصاري، وفي ناس ما بيحبوني، بيحسدوني وبيحاربوني، ولا شو رأيك؟ الشيء الوحيد اللي أنا بعرفه يا بيترو أفيريونوفيتش، إذا كان بدك تساعد حالك وتطلع من هاي الورطة، اعترف بمحاولة خطفك لمرتك ليديا وشغلك بالتهريب. بس فهمني شو قصة الخطف ومن وين طلعت لي فيها؟ أنا حتى بأحلامي ما بعرف أعمل هيك قصص. طيب صارحني، أنت التقيت شي بمرتي ليديا؟ ما حكت لك عن أي شي؟ التقيت فيها. طيب هي ما قالت لك رح تعطيك شي؟ شو قصدك؟ المفروض تعمل شي بخصوص قضيتي. ما تقلي ما عملت هيك. شو عم تحكي أنت؟ هي في عندها أدلة بتخص القضية تبعك؟ ايه أكيد. يعني لو سمحت شو رأيك تشوفها وتحكي معها مرة تانية؟ يمكن تقدر تحسن ذاكرتها. يمكن يكون معها دليل. أنا رح شوفها ورح أحكي معها. شكراً إلك. لكن طلعتي انت رفيقته لزوجي؟ انا برجيك يا حقيره، شو صار لك؟ شو عملتي؟ اعترفي هو اللي طلب منك تفضي الصندوق. احكي، اسمعيني منيح. قلتي لي شو عم احكي؟ وحياتك لخليكي تدخي بالحبس وتكون اخرتك مع المجرمين والحقراء يلي من امثالك. انا ما دخلني بشيء يا حقيره.
دكتورة إيما، لك خير؟ شو صاير؟ هي المجنونة يلي جوا هجمت علي وضربتني لحالها. عادي ارتاحي. اضطريت إني دافع عن حالي، بس ما طلع بإيدي وجهها اللي مثل هي البنت. بيقدروا يعملوا كل شي حتى القتل. بسيطة، رح تحرقك شوي. حمليها شوي، لازم أنعقمها. بس الجرح مو غميق. تمام. ما عم صدق. معقول؟ هي كيف هيك قدرت تهجم علي؟ قاعدة عندي وعم تضربني بكل وقاحة. هلأ خدي هذا الدواء ورح ترتاحي. شو هاد؟ هاد مهدئ للأعصاب، لا تخافي. بدي إياكي تروقي وتهدي أعصابك منيح. لا، أنا بدي روح. هاي انتي ليش نايمة على الأرض؟ دكتورة إيما، فوتي شوفيها. شبهها؟ فوتي مشان تفحصيها وخدي شنطايتك معك لجوا. ايه، بس شو صاير؟ ما بعرف شو صاير لها، يمكن عم تمثل علينا. كان لازم أقلعها من أول ما شفتها. مو معقول. أنا سامعتيني؟ شو اللي صاير معك؟ تعالي، أنا معك. قوم قوم. شو اللي صاير معك؟ مين ضربك؟ استني بس لحظة. طولي بالك، اهدي شوي. مين عمل فيكي هيك؟ ليديا. مشان شو؟ ما بعرف. روقي روقي. تعالي معي. إيما، طلعيني من هون. ساعديني لأقدر روح على تركيا لعند اسكندر. بترجاكي وديني لعنده. صدقيني مو فكرة منيحة تروحي على تركيا. لازم اروح لهنيك. في موضوع لازم تعرفيه. ايه أنا بعرف. اسكندر. بعرف شو لا، ما الموضوع. بتعرفي لأنه بعرف اسكندر. إنه بيكون ابن السلطان وأنا بنت روسية بسيطة، بس لازم أوصل لعنده. عم تفهمي؟ انتي لسه ما بتعرفي شو بدي أقول. بلا بعرف. نحن بنحب بعض ولازم نكون مع بعض. أنا استني بس اسمعي، ضروري اسكندر توفى. انتي أكيد مخربطة. صدقيني أنا في ناس لقوه ميت. شو هذا اللي عم تساوي؟ شو ناوية تهربي؟ ميخائيل اسمعني، أنا مسكها لهالمجرمة قبل ما تهرب، امسكها بسرعة. ليديا شوفي، شو عم تقولي؟ شو اللي عم قوله؟ سرقت مني كل المصاري وبس كشفتها حاولت تقتلني. اطلع شوف كيف الدم معبي وشي. أنا تشوهت من ورا اللي عملته فيني هي المجنونة. شو صار لك؟ أنا خلص مو فارقة. وحدة مثلك متعودة تسرق الناس اللي بيقدموا لها المساعدة وتسرق الرجال اللي مو إلها كمان. أنا؟ عم تقولي مات؟ صح؟
سمعتوا شو حكيت؟ سمعتوا حكيها؟ شو أنت لساتك واقف هون؟ يلا خدها لشوف. أنا واقف هون. خدها لهالمجنونة. صار ما عم تعرف تشتغل. رح ألعك إذا بتغلط مرة تانية. شو صاير هون؟ لسه ما لحقت غيب عنك. شو هالخراب اللي مساوي؟ أهلا وسهلا. أنت ما رحت؟ لوين بدي روح؟ حبيت هالمكان. وليش ما عم بتدير بالك عليه إذا حبيته؟ عم بتقلي حابه وتاركه خرابة؟ كان عندي شغل كتير. بيناتنا أنت ما بيهمك غير إنك تمشي مصالحك، واللي بيساعدك ما بتعمل له أي شيء. هلأ من وين بدي جيب مصاري؟ المطحنة بدها تصليح والبيت صاير مثل خرابة. يعني أنت بدك ترجعي؟ لسه ما بعرف إذا رح أرجع ولا لا، بس هالمكان لازمه تصليح. ومن وين بدي جيب؟ من وين هالمصاري؟ قول يلا. إذا سرق أمي شي حدا ما رح آخذ منهم ولا شي. هذا أجار الغرفة. هلأ صار فيني صلح المطحنة. أوسيب؟ أنت وين كنت غايب كل هالوقت؟ رحت على تركيا وليتني رجعت. توقعت لاقي شغل هونيك بس ما تحملتها. استنى، ليش لا تدور على شغل عند حدا ابني؟ هون الشغل مليان والبيت فاضي وأنا لحالي. وبعدين إذا ما في حدا يساعدني ما فيني أعمل شي. ماشي، رح اشتغل هون. منيح اللي سمعت مني وقبلت تشتغل. ليك البيت صاير خرابة بس لأني ما كنت هون، بس بكرة أنا وياك منظبط كل شي. أنا معي مصاري. شوف ليك رح يرجع كل شي جديد هون. ماما حبيبتي، دينيني هالمصاري برجع لك ياهن. مستحيل ما بقدر دينك ياهن يا أوسيب. بس مثل ما بتعرفي أنا بحاجتهم، بدي بلش حياة جديدة. ما فيني دينك ياهن، من وين بدي أجيب لصلح هالخراب؟ ماما حبيبتي، أنا قلت لك أعطيني ياهن. أوسيب اتركني. قولها. عم تدافع عنا؟ شي حلو، صالحتوا؟ روح بلا ما تضايقني. إذا بعصب ما بيضل فيني عقل، ويمكن أوصك مثل الكلب. أنت؟ يلا روح. نقلع من هون. زعلت عليه. لا تزعلي عليه، واحد نصاب. رح يضيع. إذا بيموت بيريحنا من خلقته. رح يضيع. تمام.
تفضل الشوربة. صحة وهنا. أوه يا سلام، عن جد اجت بوقتها. الظاهر يا ليديا رح آكل عندك على طول. بدي آكل وأشرب وفوق هاد كمان بدي نام هون. شكراً. الأكل طيب. عن جد شهي. شو هاد؟ جرح؟ هاد شايف يا ميشا يلي عم يصير فيني؟ زوجي واحد مجنون. الحق علي يلي وثقت فيه وعاملته بطريقة منيحة، وهو بالأخير داسني برجليه. هاي البنت يلي أخدتها كان عم يخوني معه. متأكدة من هالشي؟ رحت على السفارة تبع الأتراك. كملي. هو هونيك شغله. وبقلب المكتب تبعه لقيت حلق ومجوهرات كمان وفساتين أشكال وألوان. يعني لمين بده يكون جايب كل هدول؟ طيب ما خطر لك إنه حابب يفاجئ؟ يفاجئني؟ تركني بلا ما أحكي. أصلاً هو بحياته ما جاب لي قطعة ثياب أو حتى هدية صغيرة. طول الوقت ما معه. المفروض تضب إيدك يا ليديشكا، جاية أيام صعبة. مو شايف يلي لابسته؟ مثل الشحادين. لا، جاكيت اللي لابستيه حلو. لا بقلك، بدي إياك تخبريني شو عرفك إنه هدول الأغراض جايين لعشيقته، المجوهرات وهالقصص؟ يسلموا. الموظفين هنيك قالوا لي. قال في وحدة شقرة بتجي لعنده على المكتب، وحسب الوصف أنا متأكدة إن البنت يلي أخدتها. طيب ليدي احكي لي شو قال. تعرف، أنا متأكدة إنه هو قدر يلاقي طريقة لحتى يبعت لها رسالة لتكمل مخططه وتيجي تقعد بالفندق هون وتكسب ثقتي وبعدين تسرقني. أكيد في اتفاق بيناتهم. أنت اللي عرفتي إنه رايح مصاري صح؟ إيه، ليك أنا نسيت المفتاح تبعي بقلب الصندوق، ولما رجعت كان فاضي. هذا هو الدليل اللي عندك؟ الخادم تبعي شافها وقت فاتت على الغرفة يلي فيها الخزنة. بعدين رحت مشان حاكيها، لقيت بخزانتها كتير مصاري والمفتاح كان هنيك كمان. قمت بهدلتها وشوف اللي عملته فيني، كنت رح موت بين إيديها. كان لازم تبعتي لي خبر فوراً. ما دخلك أنت لتحاكيها. شو يعني ما دخلني ميشا؟ أنا يلي انسرقت. هي الحقيرة بوعدك إنه رح تتعاقب على اللي عملته فيكي. اشربي. مو كلها. طيب بس شوي. لحظة، مين هادي اللي قتلوه؟ ليش كانت هيك عم تقول؟ أنا شو بيعرفني؟ صحتنا. إيه كليم خلال. حدا أنت يا تركي؟ شو لساتك عم تهرب؟ مين قال عم أهرب؟ أنا عم دور على عروستي. طيب شو اللي صار؟ الشرطة اجوا أخدوها. استنى، تقبل تساعدني لحتى طالعها؟ أنا رح أعطيك شو ما بتطلب، بس بعدين مو هلأ. شغلتك مو بسيطة، بس اترك لي هالموضوع. وعلى فكرة الشرطة أخدوها من الفندق اللي بالمدينة لأنه صاحبته سلمتها. طيب قل لي هي كيف شكلها؟ بنت كتير حلوة، وهي اسمها آنا. صبية، شعرها لونه أشقر وعيونها ملونين. يمكن بتعرفها. أنوشكا؟ إيه. أنت متأكد؟ إيه، وهن من شوي أخدوها. أنا برأيي تروح على هداك الفندق وتحكي مع اللي سلمتها وتعرف شو صار. اتركني فكر فيها. اللي فيك تطالعها؟ ايه فيني. ليك أنا رح ضل ناطرك هون بهالمكان. سويت لك أكل، يلا مسك. شكراً. يسلم. تعرف شو عم فكر؟ إني طالعة لآنا من السجن، ما رح نستفيد شي من حبسها، ما هيك؟
ايش الشيء الأهم؟ فيك تطالعيها؟ رح شوف شلون زبطها. وقت تطلع أنا بعرف كيف خليها تعترف باللي ساوته وخليها تحكي لي. بدك خبزة؟ أكيد بدي. بس شو رأيك وقت تطلع لا تحبسيها، خليها تروح. خلينا نشوف لوين بدها تروح. لعند المصاري. نيل، هي الفكرة تبعك ممتازة. ايه شوف، نحن لازم نراقبها منيح. لا تعتلي هم هالقصة، رح الحقها خطوة بخطوة. وجرحك؟ لا تعتلي همه، جرحي بيطيب بسرعة. أنا من بكرة رح أقوم. ما بدي تفكري بهذا الموضوع. اطمني، حرجع لك كل شيء. هلأ عرفت ليش أمي كانت بتثق فيك. أنت حدا منيح نيل. بس تلاقي حل لهذا الموضوع. ما بدي أعرف إنه هاي البنت عايشة. فهمتني؟ هو خلينا نشوف شو رح يصير معنا وبعدين. نيل، بدي إياك توعدني. يلا كمل أكلك. ماريسا، هاد انت؟ يرملاي، هي انت عن جد؟ شو عم تعملي هون؟ أنا صرت راهبة. أنا مو مصدق هذا الشيء. طب كيف سويتي هيك؟ أحياناً بصير معنا شغلات ما منتوقعها. آخر مرة حكيتك كنت عم حاول فهمك إنه قلتان مانو منيح. شوفي، ليك يا حبيبة قلبك واقفة هنيك مع هداك الشاب بدل ما تلتهي بالشغل اللي عندها. عن جد مو معقول. شو قصدك؟ واقفة مع واحد من حرس الحدود. وين المشكلة إذا هي حكته؟ يمكن بيقربها. بيقربها؟ عم تحاول تغطي عليها؟ عيب عليها، الراهبات عم يشوفوها. بعتي لي ماريسا. لحظة ماريسا، الأم بدها إياكي. عن إذنك. تفضلي. مين هذا اللي كنتي عم تحكي معه؟ حارس بعرفه. بس وحياتك ما في شي بيناتنا. ليش لا؟ شكله كتير معقول. ممكن يكون زوج منيح. أنا ما بدي أتزوجه. مالي بحاجة حدا. واقف. ليش هالموعد؟ وين أنا؟ هي مو معك؟ مرضت ونحن على الطريق. أنا دفنتها بمقبرة مهجورة. بروسيا؟
زعلتني عليها. تعرف إنه اسكندر راح على روسيا وراها لحتى يلاقيها؟ معقول؟ كيف هيك؟ هلأ هو ميت، ما عاد موجود بهالدنيا. وهلأ دم هدول الاثنين برقبتك. انت ليش ما رضيت تسمع مني وقت نصحتك؟ لأني حبيتها. هاد كل الموضوع. ايه صحيح نسيت خبرك، كنت عند كلاديفيا، لقيتها بالمطحنة. كيف هلأ؟ مو منيح. في واحد عايش هونيك عم يضحك عليها. مين بيكون؟ نصاب. هو عم يسرق من أمي كل شي. يا ريت تروح تلاقي له حل. حكيت معه؟ أنا هربان، مجبور إني ضلني متخبي وما حدا يشوفني، والشرطة بس يشوفوني دغري رح يكمشوني. مشان هيك أنا ما فيني بين. عم تساعد أمك، ما في داعي تبين قدام العالم. بس أنت فيك تحل هذا الموضوع بكل سهولة. وشو حل الموضوع؟ إني أنا جيت على روسيا بأمر منك مشان نفذ أوامر السلطان. بترجاك أعطيني هالورقة واختم لي إياها، وقتها بساعد أمي وبقدر أتحرك بدون ما أخاف من الشرطة. خلص يا أوسيب، خلص. ما عم تتعلم شي من هالحياة. تعرف شو؟ رح أعطيك الورقة. أنت لوين رايح؟ ما لازم تتحرك. يسلموا، حاسس حالي منيح. انت كتير شاطرة يا دكتورة. رايح اشرب مي. شوف مين إجا. مين؟ ما بعرف، في عسكري جاية لهون. اخ، رجع الوجع. يمكن ما كان لازم. قلت لك من الأول خليك نايم. يعطيك العافية. أهلا وسهلا. المديرة هون؟ بغرفتها، ارتاح لبين ما ناديلها. ما عندي وقت. تفضل ارتاح شوي لبين ما تجي. ما عرفتك على حالي، أنا الدكتورة إيما. إذا حسيت بأي وجع وبدك معالجة أنا جاهزة. كنت عم بمزح. شو بك متفاجئ؟ اسمي إيما ليفنتال. يا ريت تروحي وتنادي لها. فوراً رح ناديلها. يورمالاي، بدك يعني؟ ايه بدي احكي، لازم نحكي. نحكي جوا. طيب. يورمالاي، انت ليش ما عم تجي لعندي؟ انا اشتقت لك وعم ضل فكر فيك. المرة اللي مثلك ما لازم تفكر بهالشغلات. قصدك اني متزوجة؟ شو بدك فيه؟ اصلا زوجي بالسجن. نيل، مين هاد؟ جاي لهون من قبل؟ ايه اكيد. في شي بينه وبين ليديا ايفانيفنا؟ يورمالاي كان خطيب القديم. شو يعني هالحكي؟ صاحبة الفندق متعلقة فيه وما بدها تشيله من راسها. بس هو مسائل عليها. ايه؟ أنا رايح نام، كتير تعبان. ايه، روح وارتاح. شو بدي اقول لك، أنا كنت جاي مشان أسألك عن موضوع عنا. وضح ليش اجيت لهون. راح عن بالي انه هي كانت مرتك. يورمالاي، كانت عم تجيب رجال لهون. مستحيل هذا الشيء. مستحيل؟ ما بتتخيل اللي شفناه منها. فضحتنا. وقت اجت لهون فهمتنا انها كتير محترمة. شو بدي احكي، كانت بنتي كتير شاطرة بالكذب وما كان مبين عليها هالشي.
فاجأتني. هذا الحكي مستحيل. انت شو عم تقولي؟ انا اللي بعرفها لأنا. عن ايه جد؟ مستحيل تعمل هيك. روح اسأل الخدم. طيب الشرطة ليش أخذوها؟ إذا بدك أنا بروح وبسأل ميخائيل عن القصة. اسألي. بسأله. بدك تضل؟ أنا بدي روح. خليك قاعد شوي كمان. لا ما فيني، عندي مناوبة. بيكونوا ناطريني بالضيعة. خلص ما رح أطلق، روح. عفواً لو سمحت لا تروح. بدي احكي لك اللي صار مع آنا. مو انت جاي لهون لتدور عليها؟ أنت بتعرفيها لأنا؟ ايه بعرفها. انا ما فيني احكي هون. يلا تعال معي. تفضل فوت. هاي الغرفة كانت لآنا، بس اليوم الصبح صار شي غريب. فاتت لعندها ليديا على الغرفة وبلشت تضربها. تضربها؟ ضربتها. وليش بقى؟ ما بعرف. حتى آنا ما قدرت تحكي لي أي شيء. أنا سألتها بس كانت بحالة صدمة. شو هالحكي هاد؟ ليديا حكت لي قصة تانية غير هي. اسمع، خلينا نروح على غرفتي. خايفة تفوت ليديا لعنا. بس رجاءً بدون صوت. يلا تعال. يا ست، يا ست ليديا، ليام باعت لك هالكيس. على شو كانت عم تدور؟ بعتذر منك على هذا السؤال، بس شو بتكون لأنا؟ أنا حدا قريب منها. بصراحة أنا بزماناتها أنقذت حياتي. نحن هلأ مسكنا شريكتك يا بيترو. هلأ خليني شوف كيف بدك تنكر التهمة. أنا فرينكا. نعم. جيب لي الموقوفة. حاضر. أنا عندي شريكة؟ لكن كيف بدك تقدر تسرق المصاري من عند مرتك؟ بدك حدا يقرب منها، وما لقيت بوشك أحسن من هالبنت. هي كتير ظريفة، وبدك للصراحة أنت كتير مزوق.
خلص ميخائيل، شو هالحكي الفاضي يلي عم تقوله؟ هلا رح تشوف بعينك عن مين عم بحكي. يلا فوتي. هاي أنا. لكن طلعتي انتي؟ ايه هي يا بيترو، ردة فعلك كشفت لي كل القصة. خبرني، بتعرفها لشريكتك؟ ايه أكيد بعرفها، بس ما في بيني وبينها أي شي بنوب. أنا؟ يلا احكي له. وين المصاري؟ مفاتيح الخزنة لقوهم بالغرفة عندك. شلون؟ يعني القصة مزبوطة؟ انت يلي سرقتي الخزنة؟ احكي، انت سرقتيني؟ شو عم تسوي؟ يلا شوفيني لشوف. بعد عنا. من هون بعد عنا. رجعوا الحبس. هي اللي سرقتها ستي. خلص كل شيء سرقته مني. خلوها أنا بدك ترجعون. تهدي حالك، كل شي منيح، لا تردي على حكيه. بتصير معنا هيك قصص. أنا بعرفك من زمان، أنت منيحة، بس هلأ تورطتي بقصة مالها منيحة بنوب. بدي إياكي تحكي لي، أنت وين خبيتي المصاري؟ ها؟ شو رأيك نقسمهم بيناتنا أنا وأنتي؟ نص بيكون إلك ونص إلي، وأنا رح طالعك من هون. شو عم تحكي؟ إمتى رح ينتهي هالكابوس؟ فكري منيح، لأنه رح تعفني بهالمكان، سمعانة؟ اعملوا فيني يلي بدكن يا. ماشي. أنا كتير خايفة على آنا. نتيجة مؤامرات صارت عليها بروسيا، في مين مسكها وباعها كعبدة. قديش تعذبت. ووقتها اسكندر ما كان عرفان شو يعمل بغيابها. وبتعرف صارت مشكلة كبيرة بالقصر. ابن السلطان هرب وترك لهم رسالة: لا تدوروا، أنا رايح على روسيا دور على حبيبتي. ومن فترة قريبة وصلني خبر إنه اسكندر توفى هون بروسيا. هالقصة ما بتفوت بالعقل بنوب، عن جد مثل الروايات. روايات؟ ايه، مو مشكلة، أنا كتير تأخرت ولازم أمشي. استنى شوي، المفروض نعرف على شو عم تدور ليديا، بجوز يكون في شيء أهم. خليك شوي كمان. معناتها نحن لازم نراقبها. بتصور مشان نساعد حدا غالي علينا لازم مبادئنا نضحي فيهم. فيك تسقيني كاسة مي؟ ايه بلا أكيد في. ما في داعي ليك هون. انت شو عملت؟ بس هي ما كان لازم تشربها، هي فيها دواء. شو يا ابني؟ قل لي ليش واقف هون؟ شو؟ عم قول ليش واقف عندك ومين ناطر ها؟ ايه في واحد من معارفي جاي. بسيطة. تعال شو رأيك طالع لك قرشين نضاف؟ قصدك طالع مصاري مو هيك؟ ايه لكان، تعرف أنا بدي شغيل يساعدني، يحمل البضاعة وينزلهم بالمستودع ويرتبهم، والشغيل تبعي مرضان اليوم، لك يلا تعال لا تفكر، بتساعدني اليوم تاخذ اجرتك، شو؟ ما بقدر، في حدا جاي لهون. لك هلا بعدين بتنطر مين ما بدك، لك عم جيب لك شغل تستفيد منه، قل لي لشوف، ما عندك شي وحدة بحياتك؟ قصدك بنت بحبها؟ ايه حبيبة. ايه عندي، بس هي مو هون، بغير مدينة. تمام ممتاز، مشان هيك أنا عم أسألك، طالع شوية مصاري وبتروح بتجيب لها هدية وبعدين بتروح لعندها، شو رأيك؟ يلا خلصني يمكن بعد شوي غير رأيي والغي كل هالقصة ها؟ لا ما فيني، فيك تروح، رح ضل ناطر هون. أنت الخسران. يلا
شو؟ أنا قبلت عرضك. هيك اسمع الكلمة من الأول. حاج تتدلل. يور ملاي، كيف ملاقي حالك هلأ؟ عم يوجعك شي؟